قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم بس غريب بيدير متجر إضاءة غريب بينجذب ليه أشخاص وأرواح كمان. فيا ترى إيه قصته؟ ده اللي هنعرفه، بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع تجربة الاقتراب من الموت اللي بيمر بيها أشخاص كتيرة، وكل اللي مر بيها قال إنه مر بنفق ضلمة شاف فيه كل الناس اللي بيحبهم. فبنروح مع كيم اللي بيكون في المترو وبيتراسل مع حبيبته اللي مستني يشوفها، ولما هي بتشوف ده بتكون مش عارفة تشوفه وبتتراجع في كلامها على طول وبتبكي، ومن الواضح إنها تتخلى عنه وهتمشي وهتسيبه وحيد وبتكون بتبكي، في حين إن كيم رايح لها بهدايا علشان عيد ميلادها وخاتم ومبسوط جدا. فهي بتكون بتجمع كل حاجتها علشان بتستعد إنها تمشي وشايفة في إنها تقيلة عليه. فبنروح للاتنين دول واللي اسمهم يون وبارك، وهما بيشوفوا الشقة الجديدة علشان ينتقلوا فيها. في المقابل جيهيون بتطلع من المدرسة وبتروح لأمها على طول اللي بتكون بتهتم بيها ومستنياها، وبتتكلم معاها عن الشقة اللي هينتقلوا لها قريب وإنها تفضل تيجي تاخدها من المدرسة على طول. فبنروح لمجموعة الطلاب دول هما ماشيين وبيتخانقوا وبيهزروا سوا بما إن الجو ممطر كده، في حين ان صاحب الباص بيتكلم مع مديره علشان المفروض يفحص الباص بما ان الجو ممطر وده هيكون في خطر انه يمشي من غير فحص، وبرغم كده بيروح يركب الركاب دول وبيمشي على طول. فكان بينزل من المترو بس بيتصدم لما بيكون ناس الهدايا اللي كان جايبها لحبيبته ومش عارف يرجع، وعشان كده بيتعامل زي الراجل اللي شايفه واللي بيتكلم مع حبيبته. فجونغ حبيبة كين بتكون واقفة في البيت وهي حزينة بما انها وحيدة على طول وبتحزن كل لما تشوف حبه ليها، فبيكون مستعجل وبيروح يركب مع اللي بيكون في الباص، وكمان هي بيروح يركب برضه، بس بيكون شايف ان الاطارات بتاعة الباص فيها حاجة مش طبيعية ولازم يفحصها وبيمشي. فبارك بتكون ماشية ورا يون اللي رفضها وده في انها تكون معاها علشان الكل شايف انهم في علاقة سوا وان بارك عايزاهم محدش يعرف علاقتهم دي خالص، اما يون رافضة ده وناوية تتخلى عنها ومش عارفة هي متأثرة وهي ألوان يعني ولا إيه، وبتروح تركب الباص مع وهي متعصبة، بس بارك بتقرر تفضل معاها على طول. فهنا بيمشي وجايون وما بيروح يركبوا معاها، هو بيقف لهم في المطر ده على الرغم ان ده مش مكانه، وحرفيا من الواضح ان باص ده مجمع كل الاشخاص اللي في المسلسل واللي بتلاحظ ان يوم مش حابة تقرب بارك منها. فبيمشوا كل واحد بيكون مشغول في اللي بيعمله، وجايون بتكون بتنام بس فجأة الباص وهو ماشي القطارات بتنفجر والباص كله بيتقلب وبيعمل حادث بكل اللي فيه، بل بيروح ينزل في النهر كمان. فهنا جونغ حبيبة كين بتكون ماشية وبتبعت ليه بس بتلاقي الباص وهو بيتقلب في النهر قدامها وبترن عليه مش بيرد، وعشان كده بترن على الإسعاف عشان يجوا، بس هي بتكون بكماء ومصدومة ومش عارفة تتصرف ازاي وبتجري. فالكل بيكون في النهر وغرقان وهو مغمى عليها كده، وحرفيا الكل بيكون مش في وعيه خالص. فالإسعاف بيروح للمكان وبيحاول ينقذ الأشخاص اللي كانوا في الباص، وكوين بتكون هي المسؤولة عنهم وبتحاول تنقذ فيهم علشان حالتهم المختلفة وبيحاول يسعفوا اللي هو كان سايق الباص. فجيون زوجة كيم بتوصل وبتلاقي كل اللي حصل وبتروح المشفى وهي خايفة جدا على حبيبها كيم. فبتدخل المشفى وهي مرعوبة ومتغرقة مية كده، وطبعا أهل كل المصابين موجودين ومستنيين أي أخبار موجودة، وبنعرف إن سائق الباص هو أول شخص مات فيهم وزوجته بتكون حزينة جدا، في حين إن يوب بيكون لسه في حالة وحشة جدا وأهله بيروحوا معاه والباقي مستني أهلهم وأخبارهم هتكون عاملة إزاي. فهنا بتخرج يون اللي أهلها بيروحوا معاها والست دي لسه بتبكي ومستنية أهلها، وبيرتاحوا إن قرايبهم مش ميتين، واللي بيكون أهل كام وبيدوله فونه اللي لقوه وأمه بتبكي كتير عليه وعايزاه في إنه يعيش وبلاش يموت. فحبيبته جيونغ بترن عليه وهي بره المشفى، وأمه بتقفل وبتعرفها في إن كيم متوفى وهي السبب، وبتخليها تبكي بشكل كبير وبتمشي في المطر، بس كيم بيكون لسه حالته مش مستقرة خالص بس ما ماتش. فامه بتحاول تقنع نفسها في ان ابنها يعيش وده على حسب رغبته، وابوه عاوزة تعرف حبيبته انه لسه ما ماتش وهي اصلا مش قابلة بيها علشان مش بتسمع، بس ابوه بيكون حنين جدا عليها. فجيونغ بتكون في البيت ومركزة في صورتها مع كيم وبتبعت في انها تموت وبتكون بتنتحر، ووقت ما بتكون بتعمل ده بتشوف انه لسه حي وبتحاول تفلت من الموت بس مش بتعرف. فهنا الكل بيكون ماشي في النفق المظلم اللي جنب متجر الأضواء، وكل الناس اللي في غيبوبة شافوا أحبائهم من تاني، فبيكون هيودوا جيونغ للمشرحة بما إنها ماتت خلاص، والدكتور بيتكلم مع مساعدته عن الجنازة اللي بتفضل 3 أيام عشان الكل يودع التاني سواء الحي أو الميت. فهنا جيونغ بتكون قاعدة عند البساط ومستنية حبيبها كيم هيون
اللي بتفرح لما بتشوفه، فبتروح تفضل عند الباص ومستنياه، وبتفتكر وقت ما كانت معاه فرحانة على طول وإن كل ذكرياتهم كانت موجودة واعترافه بحبه ليها أصلا. فبتكون قاعدة وتحاول تتكلم علشان هي كانت بكماء وبتقول في إنه وحشها جدا، وفجأة بيجيلها الباص ده وبيشوفها وبيتصدم منها وبيمشي على طول، وهي مش عارفة ازاي مش عارفها وبيمشي كده عادي. فبنروح الاتنين دول اللي بيسلموا على جيونغ، وبيروح عشان يجمعوا كل حاجتها اللي موجودة، بس بيحس في ان في حد موجود في المكان وبيقرر في انهم يمشوا علشان روحها لسه موجودة وبيمشوا، والحقيقة في انها بتكون كده فعلا، بس كيم هو اللي كان في البيت وقتها ومش عارف هو فين. فبيعدي الوقت وبينزل تاني من الباص وبيلاقيها قاعدة وهي بتخبط بضوافرها اللي اتخلعت وقت ما كانت بتحاول في انها تعيش، وبتشوف انها كل لما بيبعد عنها بيغمى عليه. فهنا يوم بتكون في السينما وبتشوف ان نفسه تقطع وبتخاف لما بتشوف جيونغ وبتخاف وبتمشي على طول. فهنا بتفتكر وقت ما كان بيقابلها وهو مش فاهم اللي بيعاني منه وانه مش عارفها، بس في الحقيقة هي كانت بتخيط كل جروحه وبتعرفه انها كده عرفته، فما عادش لها وقت عشان 3 ايام يخلصوا، وحتى المشرحة بتكون مش بتفتح خالص. فبنروح لسيكوا في متجر الإضاءة عند جونغ وون، وشايف إن هو كمان من عالم الأرواح، فبيروح يتكلم معاه في إنهم بيلاحظوا الناس على طول وإن كان عندهم أبناء وناوي يمشي علشان يدور على الشخص اللي كان بيجري وراه وبيمشي على طول. فبيدخل في النفق المظلم ده تاني وبيروح عشان ياكل مع زوجته، وبيكون بيروح العمل في أوقات كتيرة وبيفتكر علاقته بيها وبيجري وبيحاول ما يركزش في اللي في دماغه، وبيروح يدور على الشخص ده. فبيروح لمدرسة ثانوية خاصة بالبنات وده اللي فيها جيون، هو بيفتكر كلامه مع زوجته عن ابنهم اللي ببطنها واللي من الواضح في انه مات، وبيروح على طول. فبيكون بيجري وبيقع ومش عارف ايه سبب اللي بيحصل له ده، وعينه بيكون فيها مشكلة. فجيون بتكون مروحة جري وهي خايفة من اللي بيحصل لها ده، بس كان بيروح يركب معاه وهي لسه مرعوبة، ولما بيوصل بتتكلم معاه وعاوز يعرف هو عايش هنا من امتى، وبيغمى عليه. وفجأة جوانغ بتيجي وبتاخده علشان ما عادش عندها وقت، وبتشوف ان هي وما عارفين بعض في اللي هي مختلفة، فما بتروح تهديها ومش عارفة اللي بيحصل لها كل ده وبتبكي. فكوان بتروح للست دي اللي بتكون قاعدة وهي ميتة وقاعدة جنب حفيدها اللي بتحبه وتنساه علشان هي تتكفن النهاردة وكل ذكرياتها تختفي، وبتكلمها أكتر عن حفيدها. فكوان بتطلع وبتشوف بنت بتبكي عند هيون واللي بتكون جيونغ، وبتعرفها في إن قوة الشخص مش جاية منه بس. فبنروح ليون وهي خايفة بس تفتكر بارك وقت ما كانت رفضاها، وبتشوف إن هي اللي أنقذتها وقت ما كانت في الحادث وبتبكي كتير عليها. فجيونغ بتكون ماشية وبتعدي من جنب وكمان سيك، والكل بيكون بيدور على حاله. فسيك بيروح جري لجونغ وون وبيشرب وبيعرفوا ان المكان ده غريب عليهم هما الاتنين. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.